شنو تضحكون عليه؟ موصي من عندكم والطلب رايحين منطينا بيد اخويا، هو يا اللي يمتحن انا لو اخويا. اخوي ابو ميمو طلع موصي على ملازم، هو ايش مدري اني مقدم خارجي. عمار هم زين شفتك هنا عمار، اقول لك شفت موصي على ملازم ما اجى التوصيل؟ ها لا ما حد اجى. ليش انت شو موصي؟ وصيت على ملازم لان عندي امتحانات خارجي. اقول لك هاي شنو وراك؟ هذا هدومي بالعلاقة. شو انت ظليت تبيع مالاتك عليه؟ ضام ايدك لي ورا وتقول هدوم، شلك من الكاتي جيب لك هدومك مو؟ كذب عليه؟ ليش ولك؟ مو انا محتاجن وعندي امتحانات. وثاني شيء شنو انت ماخذهن؟ انا هم عندي امتحانات خارجية، اجى ابو التوصيل وشريتهم منه، روح شوف غيرهن. السلام عليكم. عليكم السلام، اهلا وسهلا، تفضل استريح اخوي، شنو مشكلتك؟